يلا الحين بنبلش تسجيل البودكاست. على قولة بعض الناس يقولون broadcast، ما ادري ليش. والله في ناس مصرة تسميه broadcast، ما ليش يسمونه broadcast. انت شو تسميه؟ شو تسميه؟ ها؟ لا podcast، broadcast هذا اللي يدزه برمضان، اللي بدزه واتساب لكل عام وانتم بخير، عرفته؟ هي BBM، شو اخباري BBM. زين وين حمد؟ حمد حمد حماد حماد حماد. يلا الحين انا وحمد بنستضيف ضيفنا الثاني للموسم الثاني من بودكاست على المسرح، فنتمنى منكم تحية كبيرة للفنان الخلوق الشاب ذو الشعر الناعم يوسف بن علي. تبي ننطرك تخلص الاكل؟ عادي ننطرك. هلا والله يوسف، شلونك؟ شو اخبار؟ شو انت ليش حطيت له اطول stool؟ ترى هو طويل ما يحتاج. وين؟ شلون ينزل؟ خلاص ما ينزل ما ينزل. لا؟ ما ينزل. شلونك؟ اهلا تمام؟ خلص القمة نسولف انا وحمد على ما خلص. شو اخبارك يوسف؟ الحمد لله. مبروك على انتهاء تصوير مسلسلك. شكرا. فاميليا؟ فاميليا. فاميليا. ما انعرض المسلسل. Okay. Okay شفتوا الصور okay. شو زين، عمرك شفت انسان شي وقلت هذا شكله منتج؟ عمرك صارت معك؟ لا. امانه طالع ثاني واحد، امانه ما تحس انه منتج؟ ما تحس انه منتج، عنده عملين قاعد يصورهم حق رمضان الحين. عادل. اي فاذا تبي شيء قول له. عندي احساس انه منتج ما ادري ليش. دور لو سمحت. دور. يبي دور. فمعاكم الفنان يوسف بن علي، منو عنده اي موضوع يبي يفتح مع يوسف او سؤال يبي يساله حق يوسف؟ والله في واحدة سوت كذي. والله بتسالك كم رصيدك في البنك. على هالطاري كم اوطى سعر انت مع سويت اعلانات وايد، ابي اوطى سعر اعلان سويته. اول اعلان كم كان؟ لازم اقول يعني. اي قول تكفى، لان سالت حمود الكامي. Okay. اي 50 دينار. اي نفس السعر 50. يا واطي. بس كان همك الانتشار. شنو كان اعلان شنو؟ كان اعلان هارديز. ليش هارديز؟ ما هذا اللي طلع وياه. مو شكلك مو لايق على هارديز، شكلك اكل صحي ماتشا وكذي، مو مال هارديز. والله ما وكل انا هارديز اي ممكن انت لا. واختاروك حق هارديز؟ اختاروني حق هارديز والحمد لله صارت بالغلط. صارت بالغلط. صارت بالغلط. يعني ما كانوا يبونك يعني. لا انا كنت موجود والمخرج صادفني الديوانيه بس. يعني شنو عرفت من المخرج؟ بنيت عليه career كامل يعني. بالغلطه هذه. شوف شلون يقول لك مرات محاسن الصدف. تعرفها محاسن الصدف؟ رقاصه كانت اي محاسن. اي ما تعرفها وترقص اسمها محاسن. ما تعرف. اي ما يعرف صدف. صدف خدها ايش فيك؟ اي okay. شوف احنا شي جمهورنا. اي الحمد لله شنو؟ تحكي بالميكروفون. صح. يلا ها من عنده موضوع ثاني؟ شلون تعرفت علي؟ نفس المخرج الواطي اللي اشتغل كان رفيجي ورفيجه. اي ما نفس المهم. انت شلون تعرفت عليه؟ انت عندك سالفة ثانية. شلون؟ تعرفت علي مو معاهم يعني، مو مع المخرج الواطي. اي المفروض مع واحد ثاني واطي كان. معرفتنا خايسة احنا. كلنا ناس واطية. بعد من عنده موضوع؟ يلا انت شنو بخاطرك تسالينه وخايفة ما يجاوب؟ اي خلينا نحرجه، ساليه سؤال محرج حيل. والله يا ساتر. عطتك شنو؟ عطتني النظرة اللي تخوف كل زوج، هذه اللي المراة لما تسوي كذي. يعني ها قاعد تتذكر وايد شيء، يعني اي شيء يفشل. اي شنو سر حبك للارانب؟ ها؟ سر حبك للارانب؟ انا ما احب الارانب. الارانب اللي ما يدرون حيوانات جدا مزعجة. الارنب؟ وسخة. صدق منو اول حب في حياتك؟ ليش تسال هالاسئلة هذه؟ اي امي. اي شوف قاموا الجمهور. من كثر ما كذبتك قاموا الجمهور. سألوا اي شيء يلا. لا دام ندري إنه ما دام عندك. تعقب بالقطاوه اليوم مودي بنتي بعد ما نخلص مركز سلطان سلوى في قطاوه برا. إيه. فوديها توكل القطاوه. اي حلو، فبنتي تستانس تحب القطاوه. وياي ولدي خالد عمره سنه. حلو. وهو ما ادري منو قال انه هو رجال، هو المفروض انه ما يدري، الحين جاهل يعني ما استوعب. وفي شر. فيقعد القطاوه شنو؟ هو يسوي شيء اي بالقطار. فانا ماسكه، انا خايف على القطوه. فجتني مرة كبيرة عشان تقول لي لا تنزله عند القطوه، خاف تسوي له شيء يعني. قلت لها، فانا الحين قاعد اكلمها وخالد يبي ينزل. فنزل حق القطوه اللي خلاص انا الحين قاعد اكلم هذه، كان شو قاعد يزنطها. فقلت له شفتي انا خايف على القطوه. المرة مسكينه خايفة على الولد وهو خايف على القطوه. انا عندي موقف مرة سويته بنتي وهي صغيره، كان عمرها سنة سنة وشهرين كذي، توها تخطي. فرحنا سوق الحمام. ليش وديتها؟ قلت بشوفها اذا قطيتها شي بين محيط وانتم بكرامة حيوانات، بتروح حق اي حيوان، تروح حق الحمام، الدياي، البط، هذا. كانت تهد السوق كله وتروح حق بيتبول. كلب بيتبول، ام واقفة كذي وست جراوه يمها. بنتي راحت لها نن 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 نن، كانت توقف قدامها، طالعت الجراوه كانت تخمط اول واحد، كانت تخمط الثاني، الثالث، الرابع، كانت تمشي بنتي. الريال راعي الكلبة قال لي الله يخليها لك وتربى بعزك، بس ترى الواحد ب 400. قلت له لا تعال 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 بابا تعالي. فتشت حلشها، قصيت عليها بارنب. شو اسوي بعد؟ نبلش would you rather؟ خلينا نبلش would you rather، الحين عاد الوناسه. شنو would you would you rather، would you rather، من يعرف؟ تعرفون شنو would you rather؟ يعني ماذا تفضل؟ نعطيك اختيارين كل واحد أسوأ من الثاني، ونشوف شنو اجابتك، وبعدين عاد ناخذ راي الجمهور باجابتك ونشوف شنو يجاوبون. حلو؟ يلا. تبي كل ما تدخل من باب تشتغل اغنية مصارع، مثلا جون سينا، تن تن تن، كل ما تدخل من باب. okay. او كل ما تدخل مكان تكون متاخر والكل يزفك. لا، طبعا الاولى. الاولى. طبعا حلو. الاولى. جاوبت الاولى؟ ايش كرك؟ جاوبت؟ إيه. زين، تخيل نفسك داش عند اجتماع مع وزير. إيه. تدش وتشتغل تن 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 وتسوي شيء حق الوزير. متخيل؟ يلا انت اخترت. منو قال لك اني ابي اقعد ويا وزير؟ حلو. حلو، ما تبي تروح عزه؟ عزه تبطل باب تدش على ابو الميت تسوي له كذي. انت اللي اخترت ترى، مو احنا. هم صح. اي صح. واتساب. تخيل مرتك معصبة وناطرتك في البيت، وانت اول ما تبطل الباب تا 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 وتسوي لها كذي. لا، اول ما تطلع هي يطلع هذا مال اندرتيكر يطفي الليتات. عشان يروح ال tension. إيه. ولا ايش رايك تختار الثانية؟ اللي كل ما تروح مكان لازم تكون متاخر والكل يزفك. لا طبعا الثانية لا. الثانية لا. ما اتاخر انا. مو تاخر. لا ابدا. كلش. اسال عني. ايش كانوا يسموني وانا صغير؟ ايش يسمونه؟ يوسف. لا ما شاء الله، اهلا وسهلا. انا خل اطلع الحين. اقعد اقعد. لا بالعكس، هذا اقوى نكتة انقطت في تاريخ الكويت. شوف شلون ميته من الضحك. الحين عرفت ليش تزوجتي. يلا اسال احمد. يلا. لا خلينا نسال جمهورنا، شو يختارون؟ إيه. تختارون موسيقى مصارع ولا تتاخر؟ موسيقى مصارع؟ وانت موسيقى مصارع؟ متاخر؟ موسيقى مصارع ولا متاخر؟ متاخرة؟ ولا موسيقى تليفونه؟ يلا حمد. رد على التليفون. رد. عادي. صدق. خلينا نشوف، شوف منو؟ ها؟ ترى ما عندي منو؟ سالفة انا، عادي رد. منو؟ اي عادي رد عليهم. عادي قول لهم قاعد ب comedy club عادي. قول لهم. متوهق تكفى، اخذ ال attention عني. حمد عطى السؤال اللولبي اللي عندك. تفضل. انا ترى خفايف عندي، ما عندي شيء. هذا شوف، على فكرة كل اللي صار من ساعة كوم، الربع ساعة هذه طافت كوم، واللي الاخ بيسالك كوم. يلا. شوف. تفضل. ماذا تفضل؟ سرتك تطشر كاتشب فجأة، ولا عيونك تصب hot sauce شطة؟ يعني تجي فجأة قاعد أو وانت قاعد تجي. ويحرق عيني الفيلم؟ إي. okay. لا سرتي تطلع كاتشب. انا اشوف انه ما فيها اساسا نقاش. صح؟ يعني قدامك بتاكل تقوم. بعدين مفيدة اذا عندك عيال. بابا اعطني بطاط كاتشب. اقعد. بس خايس اذا قاعد اجتماع. صح. قاعد كذي ومدير شركة وهذا انت قاعد. والله اي عاد اقول لك محمد ولا ابويها. إيه، واذا انت لابس دشداشه دشداشة. احمر. فيعني لازم تتوضح كاتشب. ترى والله كاتشب، والله كاتشب. كاتشب. بس احسن من الشطه من عيني يعني. إيه. بس اتوقع شطه بعينك راح تعطيك ادوار وايد بالدراما. لا، خلنا نختار يوسف حق الدور. ليش؟ يوسف من كثر ما هو يبكي يبكي شطه. يعطونك الدور المبلغ اللي تبيه. والله اتوقع افضل لك. ايش راح تختار؟ كاتشب؟ مصر على الكاتشب؟ كاتشب. جمهورنا كاتشب ولا شطه؟ كاتشب. زين لو غيرناها الى مايونيز نفس الشيء؟ نفس الاجابة؟ ايش فيك؟ يا اخي قاعد ندور سوالف. منو يبي barbecue؟ barbecue sauce ولا نفسه؟ لا بنشوف شنو تفضلون من اي ranch إي صح. بس ranch اعتقد ريحه ما زين الحين هذا السؤال مو would you rather، هذا يسمونه yes or no. إيه. يعني بنعطيك شيء ولا شرط، واذا توافق ولا ما توافق. تصير اغنى رجل بالعالم. Okay؟ Okay. لكن في شرط ان كل ما تبي تدخل من باب في بطه صفراء ماسكه سكين الا تهاوش معاك ولازم تفوز عليها. كل باب تدشه بحياتك. انت تدري شنو البط سهلين تفوز عليهم؟ بس بيدها سكين. انت ما بط لازم بيدها سكين. هالطول. اي بس بيدها سكين. جناحها سكين. سكين. وتبيك. ولاحظ ان هالموضوع على كل باب. يعني تدش باب الصاله بتروح باب غرفتك نفس الشيء. زين في option ثاني ولا بس؟ لا، يا تقول اي يا تقول لا. تصير إيه. اغنى رجل إيه. بالعالم بس البطة وراك. إيه. ما تخليك. ما تخليني. حلو، موافق يعني. اي عادي سهلات، البط وايد شيء سهل يعني. ياما متهاوش ويا بط. ما ينفع. انت مو ملاحظ شيء ان البطة لاصق بجناحها سكين وتبيك. تصدقني مو وايد قوية، ما تقدر تسوي بالسكين كذي يعني. عرفت؟ صح؟ يعني إيه، هي حركة خايسة فعلا بس احس عادي. إيه يعني انت نازل راد من ال location، صبط سيارتك نازل شي تبي تدش باب بيتك وفيها واقفت لك شي وموسيقى. لا بس الحكي ان السيارة فيها باب. السيارة فيها باب بعد، هم كل ما تبي تطلع دش تطلع قاعدة من السيارة بعد يعني. قعدت لك. كم مليون دينار قلت لي ولا اغنى رجل بالعالم. اغنى رجل اقدر اذبح كل البط. لا اي هذه البطة تطلع لك كل مرة ولازم تفوز عليها. لا في انت شروط قاعد جديدة. تزيد من عندك. لا خل هذه بعدين. طلع مترين يمكن. لا بطه عادية صفرة شي. لا سهلة شوتها. ما لي خلق تبطل اي باب تشوت على طول. ترضى تصير اغنى رجل بالعالم بس بطه تلحقك؟ انت اي عادي، المنتج عادي عادي. اي منتج والله شكله منتج والله. اللي يمك الكاتب اللي يكتب المسلسلات. مساعد مخرج يصرخ على الممثلين وينك متاخر؟ حمد يلا. يلا. ايش سويت بالميكروفون انت؟ ماذا تفضل؟ ماذا تفضل يا يوسف؟ حلو. ساتر، okay. ظلك لا كيان خاص فيه ودايم بيوهقك مع الناس. شلون يوهقني؟ ظلك. إيه. شلون يوهقني؟ باي طريقه؟ يتكلم. يتكلم. اي ولا كيان خاص. ايه. حلو. يعني تدش البيت ظلك ترى كان قاعد يغازل برا ها؟ ايوه كذي فهمت؟ او بس بالمناسبات اذا بتروح مناسبة تلبس costume Big Bird. كل مناسبة؟ كل مناسبة. مناسبات رسمية لازم تلبس لبس عصفور اصفر كبير. Big Bird. كل مناسبة. كل مناسبة. رسمية. انا في بعض المناسبات ما عندي مشكلة. لا، كل مناسبة المناسبات. رسمية يعني عرس، Okay. استقبال، شيء كذي. يعني ماكو اذا اي مناسبة تحس انه لازم تكشخ فيها داش عليهم Big Bird تك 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 تك. ظل يصير لك كيان. ظلك ظل يصير لك كيان. راح يصير قليل ادب. عادي. وقح. على الاقل ما اكون وحيد. شو تسوي؟ طفي الليت. صح. داش البيت تاخر مرتك وينك انت؟ لا. الظل كان تك. لا يعني واحد غصب يبي يختار الثاني، لا خلاص تصير اغنى واحد. إيه. انا بلبسك لأن ال costume شارينه احنا. صدق ها؟ اي موجود. جاهز ترى. لا عاد هو متعود على ال costumes. ايه يذكر. شو اسمه كان؟ لا ذاك بالسندباد ولا لا شو اسمه مالك انت تقدور؟ تقدور؟ مو انا اي تقدور. إيه، انت كنت تقدور. صح. اي صح. لما طقك ابو سيف. صح. زين. لبسته انت اللي لبسته ولا في؟ البسه صراحة مساعد المخرج. زين. بس اخر شيء لما يطلع وجهي لما تنطق. لما انطق كنت انا إيه. تبي حياتك طول الوقت من الحين الى نهاية حياتك في sound موسيقى تصويرية شغالة. او انت فهمت الاولى صح؟ إيه. حلو. او ان طول حياتك من الحين الى اخر شيء في معلق. ويوسف الحين متوتر قاعد على المسرح ويبتسم ابتسامه، لكن في صوت انت تسمعه بس بروحك. لا الكل يسمعه. حتى الموسيقى. الكل يسمعه. إيه. okay الكل يسمع. الموسيقى الكل يسمعها بعد. اي إيه. تعبر عن الموسيقى، يعني تعبر عن مشاعري. تدش الجيم تبي تتمرن تسمع تا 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 تا. سهلة هذه موسيقى طبعا. موسيقى؟ طبعا. حلو، معلق. إيه. احلى والله. ايوه، وكاهي البطه. ها والله ايش رايك، ايش تختار؟ الموسيقى؟ الموسيقى طبعا. والله؟ والله. ما اتوقع زين والله صار شيء موضوع حزن بس انت خاشه. عادي موسيقى عزيزه. اي واحد. بس واحد. انت بتخشها. اخشها؟ اي تبي تخش تبي تخش. صاير. ت ت ت تبي تخش خ ت. لا انت الشه مالتك. شه. إيه، الشه. أيوة، شه هي شه. الشه. تبي تخش الموضوع. لا ابي هذا، انا عاجبني هذا. ها ايش اخترت؟ قلت لي الموسيقى. جمهورنا موسيقى موسيقى. ولا معلق؟ والله موسيقى معلق رسمي. احلى. إيه، سهلة. والله معلق احلى. ايه يا سلام، مبين انه ما يحب الميت، بس جاي كذي ادي واجب. والله روعه، تفك نفسك من وايد شغلات. هو الحين قاعد ضايق خلقه، وده يطلع من المسرح بس متوهق، ابتلش بكلمه قالها حق ابو وليد. موسيقى وايد احلى، خلي يعدي هالمنطقه ابو وليد بسرعه. ايش فيك ايش فيك؟ والله انا قايل لك بالتليفون. ايش قايل لي؟ قايل لي ترى بيسالني عادي وكله بنشيله تمام. قلت له قلت له لا توهقني. قلت له ماكو شيء رسمي، سوينا شيء رسمي لحد الحين؟ في شيء رسمي؟ وهقناه بشيء؟ بتحاسبينه على شيء لما يطلع؟ خلاص بس ماكو شيء. ترى كله كذي. فضفض فضفض حبيبي. لا انا شفتها، لا تفضل، كانت قول. ايه. قالت ايه، إيه قالت لا شي. لا. يلا حمد سأله. اتمنى ان تطول البودكاست، يعني راح ناخذ راحتنا اليوم. خذ راحتك. إيه. شنو تفضل، كل الاغاني اللي تسمعها في حياتك كلها تغنيها زوجتك؟ اي اغنيه كذا. طبعا. اي اغنيه. لحظه، في شيء ثاني. او اي فيلم مسلسل تشوفه بحياتك كل الشخصيات اللي بالفيلم او المسلسل زوجتك. لا كل يا هذه يا هذه. كل شنو؟ لحظه، يا هذه يا هذه. يا هذه يا هذه. اي يعني اذا انت اخترت تقول افلام ومسلسلات معناتها لما تسمع اغاني ما راح تسمع صوتها، تسمع اغاني عاديه، واذا سمعت الاغاني بصوتها ما راح اشوف، ما راح تشوفها بالمسلسلات. انا تشيش ما اشوفها مسلسلات، يعني اسمع كل اغاني. يعني هي تغني لك. اي تغني لي كل اغاني. تغني لك كل اغاني. سهله هذه. متخيلها تغني اوبرا؟ اذا تبي تقدر. لا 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 ها. اذا تبي تقدر صح؟ عجبتني استقلاليه المراه عندك، واذا هي اذا تبي تقدر. زين واذا هي ما تبي، بس انت مجبور، انت الحين تبي تسمع اغاني. ايه بس لازم تسمعها بصوتها. عادي. تخيل. أتوقع يعني إذا يا هذه- ابو شعر فله. تخيل تغني لك الاغنيه. تكفين باكر الصبح باجي ايب هذه، تكفين ابو عيون فتانه، تكفين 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 باكر انا مبطل عينه من راس ابو عيون فتانه. قلت لي ما يصير ندخن هني. لا ما يصير ما يصير، انطر قربنا نخلص. okay. يلا حمد عندك شيء ولا انا اساله؟ لا انت عندك. انا عندي؟ اي هذه حلوه. هذه. تبي لما ترد على التليفون من اليوم ورايح كل ما يرد تليفونك ترد على التليفون تقول بابا فين؟ بعدين تكمل. ولا لما اي مكان شي مكان عام تشوف اي بنت تمر قدامك تقول اوف يا سلام، بعدين تكمل حياتك عادي. ترد على التليفون تقول بابا فين؟ بعدين تكمل عادي، هلا والله معك يوسف، هلا وسهلا. ولا لما تكون مثلا قاعد تسولف ويا رفيجك تمر بتقول اوف يا سلام، اي كمل ابوي، بعدين صار اقدر اقول الو بابا فين؟ أرجعها. لا لا مو الو بابا فين، الاغنيه بابا فين كذي. كذي ويسمعها إيه. كلها. ايوه بابا فين، بعدين تكمل هلا والله ما في تفضل mute، استاذ. ما في شيء. ها؟ ما في mute، ما في. لا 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 ترد بابا فين وتكمل. بابا فين خلاص. ها؟ بابا فين، بابا فين. يكمل السالفه ابوك فين يلا. والله داقين عليك مخبر. بابا فين؟ تعال تعال وين؟ بابا فين؟ بابا فين؟ بابا فين؟ اكيد. اكيد. حلو. يعني داقه عليك المدام معصبه، بابا فين؟ انا ما مصدق قاعد اكلمك. مو شيء جديد ترى يعني. تسكر. انت ايش فيك اليوم تبي تفضفض؟ ترى هو اللي قاعد يحفر حق عمره. هو اللي قاعد يحفر حق عمره، انا ايش علي؟ يلا. عندك شيء بعد ولا عندي؟ عندي انا؟ يلا اخر واحدة، اخر واحدة. تبي اظافرك طولها متر وممنوع تقصها، ولا لما تتكلم يطيح منك حرف الواو؟ ما تقول حرف الواو. شو اقول بداله؟ ما تلغيه، حرف الواو مختفي. يعني يصير اسمك يسف. او شنو قلت لي الاولى؟ او ان اظافرك طولها متر وما تنقص. لا يطيح حرف الواو، خليه يطيح، هم يطيح. شلون بتمثل؟ خلاص بعد شو اسوي؟ ولا اظافري يصير. لا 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 لا، لا. قول كلمتك هذه اللي من ساعة من غير حرف الواو. شنو هي؟ اللي من ساعة قلتها. شلون؟ لا ولا انه يصير شيء. لا لا يصير. ايه كذي. لا لا يصير كذي. لا لا يصير. لا لا يصير كذي. صح، okay خلاص. شفت؟ نرجع حق جمهورنا الحين، من عنده موضوع؟ انا ودي انت من غير حرف الواو. ايه اسمك شلون نقول؟ عبد الوهاب. عبد الوهاب. زين، وبعد شلون حياتك؟ شلون تبي تروح تسحب البنك شو تقول له؟ ايه زين. وانت حمد شلون تعيش حياتك من غير حرف الواو؟ عادي كذي. شلون؟ ها؟ شلون؟ ما ادري والله، راح اعيشها بدون حرف الواو. ما يصير تقول والله واو. مو لازم احلف. okay يلا اعطونا مواضيع، اعطونا مواضيع خلينا نسولف ويا يوسف. يلا ضحكنا وياه وايد، خلاص ندور شيء ثاني. ابي منكم موضوع. مو لازم ترى يا حسين. اي انتم الاثنين. لا الحين جديد، لان اشوفكم قاعد تسولفون فودي اعرف شنو قاعد تقولون. يلا ناطرين مواضيع منكم. صار في لجنة الموضوع. شنو يبا؟ والله لا شنو؟ مريح راجل. في اعلان حق يوسف انشهر. توصلتوا حق شيء؟ غير هارديز؟ في واحد انشهرت فيه حيل يقول غير هارديز. مال الوطني، مال اي صح، السنة اللي فاتت كنا. تصدق ما شفته هذا؟ ولا انا. اعلان شنو؟ والله ما شفت. شنو بتابع كل ربعي ما اطلع من بيتي. لا لا هو اللي انشهر فيه مال دراية او شيء كذي. دراية اللي نكون على دراية. اي للحين لما تدفع OTP انا موجود. اي موجود، فيعني اكثر انسان قاعد اشوفه في حياتي هو يعني. إيه. هذا ما شفته انا مال كان اعلان شنو؟ الوطني. اعلان الوطني دشداشه؟ كان انه على اساس انه اي ما ادري ايش حقه، كان خدمة يمكن دفع الراتب او شيء، ما ادري انه خلص قبل العيد شيء كذي، ما ادري. ما ادري انت اللي مسوي الاعلان. والله ما انت شنو تمثل وما تدري شنو؟ بس المهم قبضوني ولا شنو؟ لا هي كانت مواقف ان تصير حق الناس قبل العيد. اها. فواحدة من المواقف انه يطرون من الخياط عشان يخلص الاشياء. والله للاسف ما شفته، بس مبين له اعلان قبل. شو عليك؟ ترى انا بس اضحك قدام الكاميرا. مستغرب. شفت شلون؟ شفت ايش سويت فيه؟ ما سويت ما عندي نكت، انا ما عندي نكت. ما سويت شيء انا. أوه لا يا جماعة، ها قول. ترى انت كوميديان بس الحين مو ماخذ على وضعك. اي وجهه يكسر خاطري. انا قاعد انت ما تدري. انا قاعد اموت، احب اشوفك بالصورة. لا اي. لان الجرأة بالمسلسلات والدعايات انا متوقع بشوف شخص ثاني، بس يعني وايد. انت شو مسوي من ورانا بالمسلسلات؟ تقول جرأة ما جرأة، انا مثل معك مسلسل واحد ودورك مكتئب كذي، شو مسوي من وراي انت؟ لا لا يعني انا للامانة كنت حاب تقدير احتياج الاول، الجزء الاول، لان كان دوري كله كابسه. كل ما يقول شيء شاب كنت حاط دوبي من دوبه، ما ادري شيء. حبيت ال character هذا، لان character ي كان هو شيء اللي شاغول يسوي الجيل القديم اللي كل شيء بيده، وكله عباله انه جيل الانمي ما يسوون شيء. هو جي شخصية، مو انا، لا تطقني شخصية. تفضل ابوي. شخصيتك هذه نفسها كانت بالثانويه؟ اي واحدة اللي الحين؟ اللي الحين هذه ونوعا ما احسن. هذه احسن من الثانوية. الحين احسن. الحين احسن من الثانوية. الحين احسن من الثانوية. شلون كنت؟ اركد قبل كنت كان نفسه بس بشعر. هذا اول شيء. ليش شنو؟ لا تعرف شيء انت ما لا لا okay. لا بس كنت شيطان يعني. انت كنت شيطان؟ كنت شيطان والله. لو اشوف فيديو ما راح اصدق. فيديو قدامي راح اقول هذا AI، ما راح اصدق. انت من يصدق ان يوسف كان شيطان وصغير؟ شوف حتى زوجتك ما رفعت ايدها. تو الحين رفعت ايدها. في شيطان ها؟ تحليل شخصية عندك انت. يا شيطان. لحظة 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 يا عكروت. بلغه ثانية عشان تحس انها الطف. ابا اول مرة اشوفه كذي. ايش فيك ايش فيك حران؟ والله والله ايش دعوه؟ ترى مو قاعد تعرق، قاعد تسوي شيء من اليوم ماكو عرق. انت ملاحظ قاعد يسوي شيء ماكو شيء. صدق؟ والله ماكو شيء. كل شيء تمام. اي كل شيء تمام كل شيء تمام، ما فيك شيء ما فيك شيء، كل مستمتعين واحنا مستمتعين وحمد مستمتع والجمهور مستمتع، كلنا مستمتعين الا انت. زين بيسالونك هني سؤال، شنو موقف محرج صار لك وانت قاعد تصور؟ هذا انا بالذات قول له هذا. موقف محرج صار وانت قاعد تصور فيلم ولا مسلسل ولا دعاية؟ ما اذكر صدق. okay انا اعطيك سؤال اكيد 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 مر عليه، مو معقول ما مر عليه. مر عليك هذا اللي يشوفك ويعرفك، اوه انت اعرفك وهذا. إيه بس اذا تبي الحلقة ما تنعرض راح اقول لك شنو اقول لهم. قول قول. اكيد يقول تقدر تسوي. قول. ايه انا اللي راح امنتج. قول. في جمهور. إيه لا اقدر ما لا انا قاعد اسالك عن موقف لا، احد شافك وشبه عليك. انا في مرحلة الحين عادي ما يعلمون ترى. لا ابي موقف صار لك احد شافك شبه عليك، خربط بينك وبين ممثل ثاني اي مثلا. يلا شنو؟ يخربطون بيني وبين مقداد. انا تصدق قالوا لي هالكلمة بس ماني مصدق. مقداد الكوت، ممثل ومخرج كويتي سابقا. ما ليش قلت سابقا؟ ما حسيت انه سابقا. لا بس انا ماني شايف شبه كلش كلش. كان ضعيف يمكن. لا sorry، مقداد يمكن استضيفه هني راح تشوفونه شكله. شفتوا اللي بمسلسلات نتفلكس اللي بعدين يكتشفون انه ذابح ياهال وشكله كذي. اوه شكله كذي. وهو مساعد ترى من زمان، من اول ما شفتهم قلت انتم اشكالكم تخطفون ناس من اول ما تعرفت عليهم. الحين مساعد شكله كذي بعد. مساعد شكله يخرع. حافظ. عندنا واحد من الربع لو تشوفونه شكله كذي. هذا كان يخطف، عرفتي اللاجئين اللي رايحين امريكا، لاجئين كان يخطفهم يوعدهم انه بعدين يعلقهم بالسرداب، شكله كذي. رهيبة. بس اقول لك انا واصل مرحلة الحين ان الناس ما عارفين اسمي. حلو. كل ما يشوفوني يقولون انا وين شايفك من قبل؟ فانت شو تسوي؟ ما اقول، ما راح اقدر اقول، في جمهور الحين ما اقدر اقول. اقول لك ورا. لا قول اياها الحين. لا صدق ما تنقال. زين انت، انا ادري انك كذاب، انت ما تقول كذي. والله العظيم. والله تقول كذي؟ والله العظيم قلت كذي. والله زين في وايد اجوبه اسهل. شنو؟ وايد اجوبه والله ما ادري. تقدر تقول والله ما ادري. انتم الحين تقدرون تروحون تطلعون اشاعة عنه. لعبتي انا اذا احد قال لي وين شايف اقول انت مشبه علي، انا اخوي توأم. okay. اي ممكن تلعبها، والله لعبه اخوي توأم وايد حلوة، جربها. okay. جربها جدا جدا روعه. جدا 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 حباشر. حتى يعني اذا شو اسمه، اذا حتى مثلا واحدة راحت حق مرتك قالت لها شفتها قاعد ويا واحدة، لا هذا مو هو اخو توأم، بعدين تحاسبك بس عشان تدقرها. والله دقريهم كذي، اذا لا مو هو اخوه. اي موقف وانتم بكرامة، عمرك شفت حمار وكذاب يمشون مع بعض؟ حمار وكذاب. حمار وكذاب يعني سامع النكتة مرة فلان وفلان، هذا بداية السالفة انه حمار وكذاب. كذاب شلون؟ انا واقف الحين اقول لك، وانا واقف عند الباب هذا، طلعت بقفل الباب، ففي اثنين صعدوا من ال escalator، واحد منهم طالع يمين كان يشوف الصورة ال poster اللي حاطها انا وابو سيف ومحمد الصالح، شاف الصورة كان يقول اوه هذا المطرب. هذا الحمار. الثاني لف يقول اي سامع اغانيه، هذا كذاب. حمار وكذاب يمشون مع بعض. توقع شنو حياتهم؟ انا اللي ذبحني تدري شنو؟ انهم صعدوا ال escalator هذا بعدين نزلوا من الثاني، وين راح حمار؟ لان حمار وكذاب قاعد يمشون مع بعض. كذاب ماشي ورا الحمار، هذه مصيبة عادة. اي تصدق؟ وانت شنو موقف صار لك مع واحد حمار وكذاب؟ مو انت الحين قاعد تقطها بملعبه. اي لان احنا اثنين. اي انا حمار. اول شيء القعدة ترى توهق. انا كذاب. شو قاعد نفرش لك؟ زين لا جد زين موقف صار لك، انت تسافر وايد. انا اخر مرة شفتك سافرت كنا قعدتها سنين. سفره وايد طولت، كل ما ادش profile ك مصور عند. لا شوف انا دائما اقول حق الناس اني مسافر ويجمع صور وانزلهم شوي شوي. وهي سفره يوم. عروس. زين نبي موقف صار لك بسفره، موقف مضحك محرج مبكي محزن. اشوف شو السالفة، كله يطالع هناك ياخذ ال okay. لان نفس الشيء. بعد شيء ما ينقال. ما ادري يعني شنو ممكن ينقال يعني. حسيته بيخلني ما ادري الدنيا لما ايش فيك حبيبي؟ ماكو موقف مضحك صار معاك بالدنيا؟ موقف مضحك؟ إيه. وايد، بس انا وايد متوهق اني اقول. ليش؟ ليش حبيبي؟ قول قول يا بابا قول، وهم يطالع هناك. الحين لو اسال اي واحد بالجمهور موقف محرج إيه. راح يجاوبون على طول. انت مو جمهور، انت جمهور. كاني ها جمهور. يلا عطنا موقف محرج. بدش صالة الحريم بالعرس، وصلت كان ارد بتاكسي. ما فهمنا الموقف بس قال يعني انت ما الحين المفروض انك okay، تشجع. في موقف محرج. يلا. تو يلا. صار تو يلا. صار. تو صار اني اعطيت واحد من الجمهور ميكروفون. تقريبا نفس السالفه. انا اول يوم دوام قبل 3 معي، ايام معي. بالمجلس خليك معي. الوطني. إيه. اول يوم دوام؟ ايه، اول يوم دوام. صدق وين تشتغل؟ المجلس الوطني. مجلس وطني. ما شاء الله، كمل ايه. صار لي 3 ايام يعني. لا. إيه. okay. الحمد لله، صح هذا. زين. خوش ناس خوش ناس. فاول يوم قاعد ادور انظف حمام موجود بال اي صح، هذه خوش مهمه. صح. اي، لما تدش وظيفة جديدة لازم تدور على انظف حمام، اي صح. ف المهم شفت حمام كان ادش ولا نظيف، قاعد داخل وما ادري شنو هذا، ولا برا صوت بنات القسم كلهم داشين. احي احي. فبطلع انا الحين يعني. احي. طلعت والله. ما سمعت سوالف؟ لا، غسلت ايدي. لا، لما انت نظرتهم، لحظه، طبيعي اكيد نظرتهم لما طلعوا. لا. طلعت عادي وغسلت ايدي وهم واقفين؟ هم مو واقفين لأن ما اعطوك وي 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 أبو ما احمد سوى. كان يبيني بسالفه شنو؟ ها؟ منو؟ ابو احمد كان يبيني بسالفه. ليش حددت ابو احمد؟ مديرك؟ ها، مديري. قول مديري، ليش ابو احمد؟ انا ما اعرفه ترى. صح. لا بس لحظة لحظه، معقولة انت بطلت هذا وطلعت وما البنات ما انا وي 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 عبالي ما- طلعوا، ظل في كم وحده والله ساكتين كانوا، غسلت ايدي ومشيت. ما تكلموا؟ انا ما تكلمت، خلها للزمن. انا ادري انك ما تكلمت، بس هم معقولة ما سووا هذه اللي والله كيف. ربط لسانهم صدق. لا. يمكن من جمالك. او كانوا open minded يعني. ممكن، فهمتك الحين، طولت على ما هذا. منو زين، منو موظف من زمان يعني صار له كم سنة؟ في واحد باجي له يومين ويتقاعد. لا خليك مو بالمكان هذا، منو موظف صار له فترة؟ ايش دعوه ما كيف فيكم موظفين؟ شو ليش قاعد تكذبون؟ شلون تاخذ معاشك؟ ما حد فيكم مو موظف؟ موظف. أنت مو موظف؟ لحظه لحظة، مو موظف؟ ايش هو يعني؟ ليش إذا ما قلت لي لا جاوبتوا يعني؟ اذا قلت لي لا بقول منو لك غسيل موظف؟ اموال. موظف وين؟ نعم؟ Okay. يعني مكتب. مو موظف. منو لا، بعد موظف؟ موظف؟ موظف موظف يتبصم. انت موظفة كاهي. وين؟ هذا اللي تاذي. اي، اللي اعلاناتها تاذي، عرفتها. ده. علا. صوت صالح الدرع. اي، صوت صلاح الدرع هذا. اي، صالح الدرع. الاغنية اللي هو يغني. لا، مو الاغنيه. الاغاني الصوت. عجيبة مالته ولا الصوت. تعلق. زين، شو تبي تسالها انت؟ منو موظف وجرب ينام بالحمام؟ جربتي؟ خوش نوم انا بلعب. يوم كنت انت بعد؟ انا مرات احسب حسابي يعني ان انا رايح الدوام انام كم ساعة. والله كم ساعة؟ ما يفقدونك بالدوام؟ لا، اذا يدرون ان احنا داخل قاعد ننام. يدرون. يطق okay. الباب. لا، انا مرة ما ابي اقول اسمه منو، شخصية وايد مشهورة بوزارة الاعلام بالدور الثاني فوق قسم المونتاج، فكنت الحكي هذا بالتسعينات، فكنت عندي برنامج قاعد منتجه بالليل، okay اي. كل شيء يعني. ها؟ عرفنا. لا ما صدقني ما راح تعرفون منو، okay؟ بس اسمه كذي. okay، لا لا لا، okay. ف تكرمون رايح الحمامات، الحمامات بابين، okay، حمامين، فانا توني داش شي بروح الحمام هذا مسكر، مبين الحمام هذا مسكر في احد داخل، فانا جاي شي ببطل الباب، الصوت طلع إيه، فاللي داخل سمع انه في احد هني، ولا فجاة يطق الباب شي، طح طح، بطلوا الباب بطلوا الباب، الباب مقفول مو راضي يتبطل، بطلوا الباب. طلع فيه فوبيا من الاماكن الضيقه وانقفل عليه الباب. قلت له زين وخر وخر برفس الباب، بطل الباب. قلت له وخر وخر، زين وخر، رفست الباب بطلته، طلع ما قال لي شكرا، ما قال لي شيء ولا غسل ايده. طلع يركض شي، دزني شي وراح يركض، مسح ايده فيني. لا، لان مو شرط. لا شرط، لا شرط، شرط خليك من نظافته مو شرط. الشخصيه، على الاقل يقول لي اذا مشكور. طلعت بطلت الباب، اذا حد شافك. لا. اذا ما حد شافك عادي يعني. هذا okay، هذه بالحالات الطبيعيه اقبلها، بس انه في واحد رفس الباب وطلعك وانقذك الساعه 2 بالليل، شكرا شكرا، ما فيها شيء شكرا. انا من كثر الحر بغيت احبسه مره ثانيه، مصيب ماكو غيري انا وياه بالوزاره. شافك انصدم. انحاش، يا ريتني ظليت محبوس داخل. وما يغثك الا اللي يطلع من الحمام ويشوفك على بنا يعرفك يبي يسلم. ايه. لا ما ابي. اي وع الحين وع، إحنا الحين في معاي. اطار الوع. ايه، صارت معاي مو مره. منشف ايده ويسلم، عرفت؟ حقي ولا حقه؟ يلا في سؤال حقنا كلنا، يلا. ما حسيتوا مره ان انتم بوقت غلط الحين احد من الجمهور يصور معاكم؟ ايه، توني كنت بقول انا. تصوير. اي مره تكرمون طالع من الحمام باحد المجمعات، ولا واحد: احمد شمر ممكن صوره؟ قلت له: بالحمام بالحمام بالحمام، يعني توني طالع من ال booth. يعني سيلفي معاكم مع اي وراي، لا وراي يكرم السامع المرحاض. قلت له زين خليني اغسل ايدي على الاقل. وياه اشر على المرحاض جوا. ما ادري، الظاهر ناطرني. انا تونا كنا قاعدين نصور ب Winter Wonderland، حلو، فاللي معاي يعني ما شاء الله اللي معاي وايد مشاهير، اللي هي بيبي عبد المحسن، يوسف بلوشي، ما منو هذا. ففي ناس صوروا ويا بيبي، بعدين يوسف بلوشي، بعدين عبد الله السدحان، بعدين كان هي يصور وياي اول واحد بدهم كلهم. زين، كان اقول الله انت تعرفني؟ كان اقول لا بس شفتك وياهم. كلب. مسكين مسكين. سمع، تبي سالفه العب من سالفتك؟ كنت في مهرجان الكوميديا في جده، ما ادري ليش المنظمين حاطين 16 كوميديان بنفس الليله، يعني ال show يبلش الساعه 7 نخلص الساعه 11، 16 comedian، okay. فبنهايه كل show، ما ادري اذا حاضرين عروض كوميديه كبيره، اللي مو comedy club، اللي يكون كبير كذي، فاخر شيء في يسمونه ال curtain call، اللي ينادي كل ال comedians ويحيون الجمهور، حيوا معانا فلان وفلان وفلان. فالحين كلنا على المسرح، حيونا كلنا، الحين اشتغلت الموسيقى، الجمهور قاموا من كراسيهم، اللي يبي يصور، اللي بيوقع، اللي بقى. انا واقف بالطرف محترم وشنو، فجاه كانت تجي واحده لي: لو سمحت لو سمحت احمد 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 لو سمحت لو سمحت احمد تعرفني صح؟ المفروض تعرفك. تناديني احمد. بعدين قربت قامت تسوي شي: احمد احمد احمد، قامت تطقني. okay نعم. كانت تسوي شي ولا ورده. انا انحرجت، قلت لها شكرا. كانت تقول لي لا مو لك، حق عبد الله. لا سويت شي بالورده، هاك عبد الله. وقاعد تناديني عطى الورده، انقلعي زين. انا شايف نفسي وحالتي حاله، ونادتني واحمد واحمد، جابت لي ورده، ومستانس ان انا الوحيد اللي جيته ورده بالجمهور. خذيت risk انت يعني، خذيت risk. اي حيل، واخرتها risk على الفاضي، لان مرتي وصلتها الصوره اللي انا قاعد من ديدي اخذ الورده. منو هذا والله ما اعطوني ورده، شفت على مو انا، والله مو انا. المهم اي اعطوك ورده انت؟ ما ياك شي مره اعطوك ورده؟ لا. كلش؟ جمهور؟ اي. لا. لا يعني اي شيء. لا ولا شيء ولا شيء. انا زين منهم، زين اللي يصير انا في مرحله اللي يعطوني خزه خايسه، عرفت اللي لان الكويتي ما يبتسم لما هو يمشي، عرفت؟ إيه. طالع كذا. على قولة كريس روك اللي يقول لك انا مشهور، انا شنو؟ انا مشهور على بعد متر. بعد 4 متر ما حد يعرفك، بس لما يقرب okay. صح. وفي هذا اللي يحشون فيك قدامك، اي هذا اي ما مروا عليك؟ في كم مره. مروا علي وايد، اي هذا عرفته. إيه. ليش لا يعجبك يا اخوي؟ شو مسوي لك؟ داش بيتكم طاقك. اي هذا عرفته. تعال سخيف. انا الحين قلت لك في مرحله هذه اللي هذه شايفه ما ادري وين شايفه. اي هذه احلى مرحله. اي احلى مرحله. مرحله تو التعارف. الحمد لله. خبط كذي. وايد وايد طيب الولد. ها ليش صوتك كذي؟ ما أدري شو داخل. حمد عندك شيء يبغى؟ لا خلينا نشوف شنو عندهم الجمهور. يلا اخر شيء عند الجمهور عشان نقفل الحلقه. او المنتج تحكى. عطاك دور، شوف لاحظ سؤاله شنو؟ لاحظ سؤاله شنو؟ عطاك دور، يلا تفضل. شنو الدور اللي يعطونك عليه مليون دينار؟ مليون دينار واقول لا. ولا تقول نفس الاجابه اللي استأثرتني اياها، لانها وايد لايقه. اعتقد دور رقاصه يمكن. المليون عطني اياها وانا اصير لك رقاصه. يقول لك مليون بس الدور هذا راح ترفضه حتى لو بمليون، كان يقول له دور رقاصه. لا تعال مو دور رقاصه، لا. عجيب. لحظة غير يعني رايه، غير. كم واحد 2 3 4 5 6 7 رقاصات؟ 8. عندنا 8 comedians. تقسم المليون علينا ثلاثة ندورها رقص لك. لا حبيبي انا اعرف واحد ما تبي انت؟ 3000 دينار يقوم يهزها يعني. شنو؟ 10 دنانير تسكر 10 اليوم تجيب. هات 10 بس أبشر. اقول على قولة محمد هنيدي هات علبة سجاير وانا امشي من هنا، يلا خلصني. لا جد غير الرقاصة شنو؟ غير شنو دور؟ طيح ابتسامة ولو جبر خاص. ايش فيك؟ ليش؟ دور في حشرات. فيك فوبيا. اي حشرات. اي دور في انك لا تمسك زيوي ولا اي لا لو شو تسوي؟ والله هم يمكن، ترى هم يمكن بعد ما ادري. لا ما يصير ترى في عنكبوت. لا عنكبوت عادي، زهويه. زهوي okay. خربتها انت. اي زهوي، اي حجم؟ اي زهوي، اي حجم، اي شكل. لحظة انت مو كأنك مسافر تايلاند قبل فترة مدري؟ اي ما في زاوية. نعم صدق؟ في زاوية كان بانكوك. اي في صح. شلون؟ لا كان في، بس كانت الظاهر مدام طالع يوسف هناك في طاولة وتشوفهم ايش فيك حبيبتي؟ لا ماكو شيء ماكو شيء. نعم. ها على زاوية اذكر بالكورونا شي توها مبلشه، فمنحكر مع زوجتي قاعدين، فانا برا قاعد وهي توها داشه الغرفة، كانت تقول لي تعال زاوي. طبعا انا خايف بس بروح، بس شو اسوي؟ طبعا المفروض محسوب على الرياجيل انا عشان اقوم. اي والله يا ريت والله السيدات في العالم لا يظنون فينا ان احنا وايد شجاعة يعني، بس كملوا. فشفت الزهيوي جيت بطقه، كانت تقول لي لحظة. انا توقعت تقول لي ولدنا، ما ادري يعني ايش تبين. في سر بقول لك اياه. كانت تقول لا بجيب لك صحن عشان تحطه فوق الزهيوي بعدين نشيل الزهيوي. ليش؟ طبعا الزهيوي مشى باللحظة. اي مشى هذه يا عمي كبر راسه. فانا قلت الحين من وين بطلعه؟ فدش تحت السرير، فشلت السرير وخرته يمين وخرته يسار، الزهيوي مو موجود في الوجود. خلاص قعدت 3-4 ساعات كان اقول لها خلاص احنا الحين لازم نتقبل في زهيوي عايش معانا وما ندري. هذا اسوء نوع زهيوي. هذا اسوء نوع زهيوي. خلاص بس الزهيوي هذا نعتبره واحد منا الحين، نحط له اكل خلاص، نشاركنا بورث البيت. خلاص قعدت اي والله قعدت 4. والمشكلة انه بعد ال4 ساعات انا طلعت برا، يعني قاعد اسوي نفسي قاعد على التلفزيون، انا خايف انام. اي وقاعد اضيع وقت، عرفت كذي ما شو اسوي الحين، نام يدش بدونك ما تدري. طلع اصوات يعني صاير. اي اتخيل يطلبون اكل ما تدري شو يسوي، يقولون لا شباب نسيتوني. لا يوم فقدت الامل. ايه قلت خلاص دشيت بنام واللي بيصير يصير يعني. كان القى على الطوفه، قلت تعال يرحم امك، كان اروح له واطقه شوي شوي. ليش؟ ابي يطيح ما بيذبحه، ما بيموت الحين. اي والله كان اخذه بكلينكس واوديه برا وحطت هني، عرفت ابي سيارة تدوسه. قلق 6 ساعات. انت صغرت عقلك اكثر من الزهيوي بوايد. اي ما في صح، اي نسيت. لا ينطر بعد الحظر. اريدان بس الحين عاد عيالك كبروا عارضين البيت للبيع. يلا مشكور يوسف، يعطيك العافية. انا عن نفسي جدا جدا استمتعت الناس بعد عمري انا والله، ما ادري عن جمهورنا. شكرا لك يوسف، شكرا. ونسمع تحية حق حمد شريعان والشباب اللي قدموا ال stand up اليوم، عبد الهادي، اماني، ومنو يامن وثامر، يعطيهم العافية. شكرا هم بعد ثامر، شكرا لكم.